السلام عليكم اعزائي المشاهدين، مثل ما تلاحظون اليوم ام علي انسجام بالخطوط الامامية كانت صباح هذا اليوم في المدينة القديمة لمدينة الموصل في الساحل الايمن. ام علي، الكلمة لك. حقيقة يعني هو الموقف موجع مفرح. أكيد نبارك لنفسنا ونبارك لكل العوائل اللي رجعت لوطنها الصغير الموصل، ونبارك لهذه الجهود الجبارة، قواتنا الأمنية والحشد الشعبي، وأكيد اليوم الفرات أيضا لهم دور. ولو أنت يا علي مغامر، المفروض ما تصعد للبريد. اي طبعا، والقناص ما شاء الله، يعني احنا نخلصك من وحده توقع بالثانية. نعم علي، فدوه فدوه للوطن وللفرات. ان شاء الله كلها فدوه، لكن حذر واجب. ان شاء الله يا رب نغطي لكم ولو اكو الم، لكن احنا فرحانين. زين، اقول لك انت تحكيني على الالم وتحكين علي، يعني انا مصور بالمتقدم، انت مذيعه اخبار اليوم هم بالمتقدم. ان شاء الله كنا لخدمة الوطن بالمتقدم، لكن مو فوق، انا بالارض. لا ما يخالف، يعني انت عملك بالارض. ان شاء الله يا رب. الله مو اكو طيارين. الله يحفظك ويحفظ كل الناس. الله يخليك. حشدنا الشعب وقواتنا الامنية. شكرا جزيلا معلم.